الصداع ديال صاروخ والسرعه ديال ببوشه. حاجيتكم. اخر حلقه من الاسبوع اللي خصنا باش نتكلموا في عالم الميكانيك، وتكلمنا كل مره اننا خصنا نحتفظوا بالفاكتوره كحجه وبرهان ملي نغيروا شي بياسه ديال الموتور. اليوم غنتكلموا على الشاكمه، لو بو ديشابمون. السياره ملي كتخدم عندها واحد الصوت، متفقين، ولكن بعض المرات كنسمعوا الصوت قوي ديال السياره وما كنشوفوها الا بعد ثواني عاد كتوصل ديك السياره. بلا ما نمشيو عند الميكانيك غنعرفوا بان الشاكمه اللي تحت من الطوموبيله هي اللي خاسره. نشوفوا الدور ديالها بالضبط. الدور ديال الشاكمه هو انه من اللور ديال السياره حتى الموتور فهي كاين واحد الجعبه اللي غاديه عليه. هذيك الجعبه كتاخذ الدخان اللي هو جانا من الاحتراق ديال المازوت اولا ديال ليسونس اللي في المحرك باش تخرجوا برا. هذه من جهه، وتنقص من الصداع ديال المحرك. غير هو الناس كثار كيظنوا انهم الا حيدوا الشاكمه كيدير صداع بزاف، اذا الطوموبيله غتولي غاديه بسرعه. هذا خطا، لان الدور ديال الشاكمه هو ان تخلي الضغط على الموتور باش السياره تمشي بسرعه. اذا الشاكمه الا خسرات السياره غتمشي بشويه والصداع اللي غيمشي بالجهد. وهذا الشيء كيتعتبر مخالفه في عينين القانون، قانون السير، متفقين. اذا هنا كاينه مخالفه. وحاجه اخرى من غير المخالفه، فالسيد اللي حيد الشاكمه ولا الشاكمه ديالو خاسره فهو كيلوث اكثر من 2 أو 3 سيارات دقه واحده. دابا غنتكلموا على الشراء. الشاكمه كتغير يا اما لانها خسرات، يا اما السيد بغى يزين السياره ديالو، وكاين اللي كيتبع الموضه اللي كتسمى تيونينغ، كيبغي يغير كل بياسه. الا غير الشاكمه يقدر يطيح في مشكل. اذا دابا في الشراء خصنا نعرفوا حاجه، غنلقاو انواع كثيره ومختلفه. ما غنتكلموش على هذه ولا هذه، كما العاده ما كنديروش الاشهار، ولكن يتيقن المستهلك اللي غادي يشري الشاكمه ان القانون قابلها، يعني مصادق عليها، اومولوغي. قلنا الشاكمه كتصاوب اولا كتشرى جديده، متفقين على الفاكتوره. علاش كنتكلموا على هادشي؟ لان الشاكمه راها تحت من الطوموبيل، في الطريق حجره تقدر تثقب الحديد ديالها وهي كدير الصداع. في الطريق ضايا ديال الماء، دزنا في الضايا ما كاين مشكل بالنسبه للمحرك، ولكن الشاكمه راه كلها فزقات. غير هو حنا ما وصلنا ما غنمسحوش الشاكمه، بعيده علينا. اذا غيتكون الصداع غيتقب الحديد، الشاكمه غدير صداع، وانا غنخلص غرامه. وهكذا غنستهلك ونتهلك، وحنا بغينا نستهلكوا وما نتهلكوا.